الحين واحد رفيق اللي كان معي في البر واستانس انا وياه اسمه فهيد، وتالي قام ينسحب عني. واقول يا فهيد صحبتك اللي خربت مشاربها من يوم ما جيتني وقفيت انا داري، قطع العلاقات عني ويش موجبها؟ عطني دليلك وانا بعطيك معذاري، والناس وقتك هذا خربت مذاهبها، يمسي مصافيك واصبح مرقد الساري. وانصحك في اهل المعاصي لا تصاحبها، يرغمك تعطي طريقه غصب واجباري، ناس على ذنبها وابليس راسبها، في ظلمها ما تخاف الخالق الباري، وناس تجاوز حدود الله يحاسبها، حطوا لهم الأربة والغش سمساري، دنيا تقلب وتاكل في جوانبها، خربت على البادية والبايع الشاري، خربت على البادية والبيع الشاري، نكبات الأيام لا تامن عواقبها، لذاتها ما صفت للناس من ضاري، خلك معي زين يوم اني مجربها، والعفت ما شفت جز مني ومن غاري. بعض الرجاجيل لو كبرت مناصبها في المجتمع ما لهم سمعة ولا طاري.